فرقة صقور قاسيون بوشنكي. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تفسوا في الطيارة. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تفسوا في الطيارة. طلعت مع ناس بمظاهرة سلمية، شلة شباب وبنات عددنا كان 100. الموت ولا المذلة هدفنا للحرية. في ناس معها سلاح صارت تقوص علي، ناس ما بعرفهن ولا بدهن يفهموني، كأنه هم الواحد فيهن يبقى حي ويقتلوني. سلاحي كان وردة وبقع حيط الحارة، ردوا بضرب وتعذيب حرقوا جسمي بسيجارة. Always, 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 always. بوشنكي. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تفسوا في الطيارة. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تقصف في الطيارة. عني عايش فيها صارت غريبة ومجهولة، اللي يقصف واللي يذبح كله يدعي البطولة. سوريا ساحة الببجي كل ما فيها تتطلص، إما نازح أو مطارد كل بده منك يتخلص. يعني مو لازم اشرح باين شو هو الحال، كلهم يحكوا بلسانك وانت صفر على الشمال. كله اللهم نفسي كل واحد همه حاله، يطخ ويقتل ما بيهمه اي حدا يجي قباله. قوسوا قوسوا أبدا مشاكل. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تفسوا في الطيارة. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تقصف في الطيارة. أنا مواطن سوري حياتي موت وأكشن، تجرب كل شي فيني من الكيماوي للبمبكشن. سوريا الببجي واقع والموت فيها حقيقي، حزب الله وروسي وتركي إيراني والأمريكي. نحنا بدنا الحرية بس ما عجبت الكبار، غصب عنك تبقى عايش تحت الخوف والبسطار. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تقصف الطيارة. فرقة صقور قاسيون بوشنكي. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تفسوا في الطيارة. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تفسوا في الطيارة. طلعت مع ناس بمظاهرة سلمية، شلة شباب وبنات عددنا كان 100. الموت ولا المذلة هدفنا للحرية. في ناس معها سلاح صارت تقوص علي، ناس ما بعرفهن ولا بدهن يفهموني، كأنه هم الواحد فيهن يبقى حي ويقتلوني. سلاحي كان وردة وبقع حيط الحارة، ردوا بضرب وتعذيب حرقوا جسمي بسيجارة. Always, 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 always. بوشنكي. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تفسوا في الطيارة. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تقصف في الطيارة. عني عايش فيها صارت غريبة ومجهولة، اللي يقصف واللي يذبح كله يدعي البطولة. سوريا ساحة الببجي كل ما فيها تتطلص، إما نازح أو مطارد كل بده منك يتخلص. يعني مو لازم اشرح باين شو هو الحال، كلهم يحكوا بلسانك وانت صفر على الشمال. كله اللهم نفسي كل واحد همه حاله، يطخ ويقتل ما بيهمه اي حدا يجي قباله. قوسوا قوسوا أبدا مشاكل. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تفسوا في الطيارة. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تقصف في الطيارة. أنا مواطن سوري حياتي موت وأكشن، تجرب كل شي فيني من الكيماوي للبمبكشن. سوريا الببجي واقع والموت فيها حقيقي، حزب الله وروسي وتركي إيراني والأمريكي. نحنا بدنا الحرية بس ما عجبت الكبار، غصب عنك تبقى عايش تحت الخوف والبسطار. سوريا صارت ببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع راح تقصف الطيارة. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.